مالي خوته. Welcome home. جنجان Light. بيتك هذا. خلينا نسولف لكم شنو جنجان Life. جنجان Life شقق سكنية بمواصفات عالمية ضمن أكبر مشروع سكني بالعراق يقع على شارع 150 بأربيل. يعني كل شيء ما راح تحتاجون لأن كل شيء متوفر. يعني كل متطلبات العيشة الهادئة. الشقة مجهزة بسبالت، والمطبخ مجهز بفرن وطباخ والغاز مركزي. أما الحمامات مجهزة من أفضل البراندات العالمية. طبعا وأهم شيء عندهم جيم، مسبح داخلي وخارجي وساونا وحمام تركي وساحات رياضية، بالإضافة إلى جراج خاص بالسيارات. ومتوفرة ساحات خضراء ومركز لل shopping وملاعب للأطفال ومحلات تجارية وسلسلة مطاعم وكافيهات، كلها بنفس المكان. طبعا جنجان Life مجهزة بكهرباء ونظام حماية 24/24. كل هذا وبأقساط توصل إلى 7 سنوات. يعني أحسن من هيك ماكو. وكل مواطن يحمل الجنسية العراقية إلى حق التمليك. خابر واحجز شقتك هسه على الرقم 6646. جنجان Life، بيتك هذا.